او ما بياخدوش حقوقهم كامله، او ان هم مش عارفين الاكشوال ريت ليهم ولشغلهم كبيس سالاري وكاكسترا، او ان هم حقوقهم بالهبل. فانا بناء عليه بقيت يعني بقى في كميه سيرش جباره علشان الاقي اوبورتيونيتي كويسه. يعني الموضوع ما بقاش سهل، وحاسه ان انا محتاجه ممكن ان انا اغير الفاكتور اللي بدور بيها، ان انا ادخل سيركل تراستد بحيث ان انا اوصل لريكومنديشن كويس، لان حاسه ان نقطه الريكومنديشنز دي هتوصلني الالطف ان انا اكون بقدم بالكلاسيكال واي. لان انا حتى كنت بستشير كذا اتش ار في النقطه دي، لان انا كنت شغاله على كذا فاكتور، مش بس ان انا اشتغل ريموتلي، ان انا ريلوكيت اصلا بره مصر. يعني تمام. بقى في جول دلوقتي ان انا في حاجه من الاثنين، لو مش هلاقي حاجه ريموتلي بفير سالاري هيكون في ريلوكيت كامل في النقطه دي. انا عارفه ان هي مش سهله، بس انا بحاول ان انا اوصل لدايره كونكشنز تراستد، ان انا اقدر يعني عارفه اللي هو لما بتبقى لوحدك بيبقى الموضوع صعب، بس لما تبقى جروب الموضوع أكيد. بيبقى اسهل. تبقى لوحدك بمعنى إيه، ومع جروب بمعنى إيه بالظبط؟ إن إحنا نبقى أكتر من حد تمام. بندور مع بعض، ولا بمعنى إيه؟ ايوه، ان انت اصلا انا دلوقتي بدور في فيلد، فبلاقي حاجات في كل اللي بلاقيه في الطريق مش شرط ان انا اقدر استفيد منه، بس ممكن حد تمام. تاني يستفيد منه. فبناء عليه ان انا اوصل الكونكشنز دي. تمام. ف10 بيوصلوا للسيرش غير لما يكون واحد. انا في الاول في الاخر بحاول اعمل سيرش بس بالكلاسيكال واي اللي انا عارفاها. واللي غيري هي. الكلاسيكال واي بتاعته مختلفه. ان انا مثلا بدخل على لينكدين، بدخل على بيت، بدخل دايما على الفيسبوك. وظف الصراحه بقول لك انا عملت اوريدي. بقالي فتره كنت بحاول الاقي حاجه ديسنت، لان انا اوريدي دلوقتي داخله في منحه اي تي اي، واوريدي كنت شغاله فيها خلاص، ان احنا على مشارف الجراديويشن بروجكتس بتاعه الدفعه بتاعتنا. آه الوقت كان طويل معايا، كان وقت طويل ان انا استدي، فانا كان معايا وقت طويل ان انا سيرش. فبناء عليه اكتشفت كل الجابس، عملت كذا انترفيو، شفت السكيلز، امكانياتي في ريلوكيت هتبقى ايه. فانا واخده كل الوقت ده كاني بريبير نفسي، بس انا برضو في نفس الوقت شايفه ان الوقت اللي انا بسيرش فيه طال قوي، ان انا اوصل لفرصه حقيقيه اقدر اكونكت بيها. انا هنا عندي تو اه. بوينتس. اول بوينت، اه. لو انا بقالي وقت طويل بعمل حاجه والحاجه لسه مش ظابطه معايا، ففي حاجه من الاثنين: يا اما البلاتفورمز اللي انا بسيرش من خلالها، الطريقه اللي انا بسيرش فيها، اللي انا بعمله ده مش هو اللي هيوجهني للحاجه الصح او مناسب لطبيعه الفيلد بتاعتي. يا اما الحاجه التانيه ان انا لسه عندي جاب في السكيل او النولج او الاكسبيرينس بتاعتي، محتاج ان انا اشتغل عليها. فالفكره اهم حاجه في الدنيا عشان اقدر اظبط اي حاجه وانا بدور على شغل وانا بكتشف نفسي وانا بتعلم حاجه جديده وانا عايز اكسل في حاجه معينه، ان انا طول الوقت ارفلكت انا دلوقتي احمد مثلا بسيرش على لينكد ان بطريقه معينه، فالموضوع مش جايب معايا نتيجه، فارجع ريفلكت كده: هل لينكد ان هو المساحه المناسبه لطبيعه شغلي، الحاجه اللي انا بدور عليها ولا لا؟ ولو لينكد ان مناسب، فهل اللي انا بعمله او الطريقه اللي انا بسيرش بيها على لينكد ان هي فعلا الطريقه الصح ولا لا؟ فابدا اكونكت مع الناس اللي هي يعني انا كنت بعمل ايه؟ بحاول ادور على لينكد ان مش لاقي، فكنت بتكلم مع ناس عرفت ان هم شغالين ريموت، ناس مصريين مثلا او عرب شغالين مع شركات اجنبيه. طيب انتوا مثلا قدرت توصل ازاي لفرصه زي كده؟ فهو يقول لي هو عمل ايه. تمام. فما اخترعش العجله من الاول زي ما بيقولوا، واشوف الناس عملت ايه وابدا اعمل زيه او اكمل عليه. تمام. كنت قلت الحاجة التانية إن هو مثلا أنا من فترة طويلة خلاص الحمد لله ربنا كرمني وابتديت أعرف إن أنا ألاقي فرص شغل ريموت. هتقبل ناس من مصر، هم أوريدي عايزين ناس من مصر أو الشرق الأوسط. بقدم كتير جدا جدا، ما بيجيليش ولا انترفيو، ما بيجيليش ميل الرفض أصلا، يا إما كل الفرص بيجي لي ميل رفض. فكده محتاج ارجع واشوف انا ممكن يكون ناقصني ايه، فبقيت اركز اكتر في الجوب ديسكريبشن. بقيت اخد بالي طب وانا في الانترفيو ده، كل انترفيو بخرج منه لو جالي انترفيوهات مثلا او اكلم الناس، اللي بيحصل في الانترفيو بيدوروا على ايه، يقيموا ايه. ممكن اكون انا بالنسبه لي شاطر جدا ومذاكر جدا للانترفيو وعارف هقول ايه وهقوله بشكل حلو قوي ورايق وبتاع، بس هم مش بيدوروا على ده. هم ممكن هم بيدخلوا انترفيو الاتش ار مثلا او التالنت اكوزيشن بيدور على كيوردز معينه انا ما كنتش فاهم ده. انا بدخل بقول انا جامد، مش بقول انا جامد حرفيا يعني بس بالطريقه، بس هو مش عايز يسمع الجمدان بتاعي، هو عايز يسمع حاجه معينه ريليفنت للجوب ديسكريبشن مثلا. فابتديت اخد بالي او اتعلم حاجه زي دي يعني. وفي السيشن ان شاء الله نحاول نتكلم على كام حاجه. مش شرط ده يكون مناسب مثلا لكل الناس او طبيعه تخصصات معينه، بس الفكره ان هي تجارب استرشد بيها، مثلا اشوف الكونسبت نفسه او الناس دي الكونتكست بالحاجه اللي هم بيعملوها، واحاول اشوف اللي يناسبني. انت قلت انت اشتغلت في شركه في شركه سعوديه وشركه اماراتيه وهكذا. طب هل احنا دورنا ان احنا نشوف شركات في نفس الليفل بتاعها؟ شركات شبهها، دخلنا نسرش مثلا مم. نلاقي شركات موجوده.
ما انا ممكن ادخل الاقي شركه انا عايز اشتغل في الامارات، فادخل ادور احدد في اللوكيشن ان انا شركه في الامارات. طب هل الشركه دي بتشتغل ريموت ولا لا؟ هل هي اوبن لحاجه زي دي ولا لا؟ هل هم بيعملوا ريلوكيشن ولا لا مثلا؟ ام سوري، بس لو انا كل الفرص اللي بتجيلي او الانترفيوهات اللي انا بدخلها ناس سيئه وناس توكسيك كده في التعامل بتاعهم وعندهم مشاكل في دماغهم، فده بيقول حاجه واحده، ان انا لسه مش عارف اسيرش كويس واوصل لفرص احسن من كده. تمام، يبقى انا اللي انا بعمله بيوجهني للشريحه دي فقط. تمام. الحاجه التانيه، أنا زي ما قلت لكم انا دخلت على اي حد ساب لينكد ان بتاعه، ودخلت على لينكد ان واخدت نوتس لكل الناس. انا شفت الاكونت بتاعك بسم الله ما شاء الله، يعني حاطه بشكل كويس كل بوزيشن وكنا بنعمل ايه بالظبط، والبورتفوليو كمان وحاجه حلوه. لكن الاكونت فاضي جدا من ناحيه ان انا ما فيش اكتيفيتيز خالص. تمام. انا شخصيا الموضوع فرق معايا، زي ما كنت بقول من شويه، انا دخلت كنت بقدم في شغل كتير جدا وببقى شايف ان انا شاطر ومذاكر ومحضر ومظبط كل حاجه بشكل حلو، بس ما كانش في حد بيكلمني. تمام، او ما بيجيليش اصلا ايميلات، او بس ايميلات الرفض. ابتديت ارفلكت على كل بوينت واشوف انا فعلا ناقصني ايه. بتكلم مع ناس اوريدي عملوا ده وعدوا بده، فهي اكتر ناس قادره ان هي تفيدني في الحته دي. والحاجه الاهم ان انا ابتديت اكون اكتف على لينكد ان، بتكلم هنا وهنا، مش بتكلم وفيك وخلاص واحط كومنتس للناس يبقى اسمي يبقى انجيج مع الشخص ده والشخص ده المعروف وهكذا، لا. كنت بكونكت مع ناس شبهي اون هيومن بينج اسبيكت او في كارير اسبيكت. الناس دي بتشتغل شغلانه بتاعتي، شاطرين في الشغل بتاعهم، شغالين في شركات حلوه، فكنت فعلا كنت بشارك رايي. فانا شخصيا لمست ده وحسيت ده، مش هقول ان هو عديت بده، لا، انا لمسته شخصيا في النتائج بتاعته. الناس بقت بتحب تتكلم معايا، الناس بتدخل تتكلم معايا. لما بعمل حاجه معينه، لا، في تفاعل مثلا من الناس بشكل ما. لاحظت ان كنت ببعت لناس كتير قوي، مش كل الناس كانت بترد عليا. دلوقتي لا، الناس بترد عليا وبتتكلم معايا، وبحس ان هم مقبلين وحابين يتكلموا معايا. وقلت ده في فيديو بتاع ازاي نقول ان احنا شاطرين، ان هو لما تكون انسان كده باقي من بره، ايا كنت انت شاطر قد ايه ولا كاتب ايه عندك في لينكد ان. وفي ناس مش حاطه تفاصيل في لينكد ان بس عارفه ان هي تكومينيكيت مع الناس بشكل كويس وتنجيج مع الناس وهكذا. فالناس لا بتحب تتكلم معاك لما يبقى شخص جاي غامض كده، مش زي ما شخص معروف في ايمج، في انطباع متاخد عنه، الشخص ده لطيف، الشخص ده شاطر، الشخص ده اكتف، الشخص ده حالك وبيروح وبيجي. لا، بيبقى فيها بوينت برضه. ما ينفعش اخلي الدنيا كلها على حته الريكومنديشنز بس. انا مش فاهم برضه يعني ايه سيركل او كوميونتي فيها ريكومنديشن. لكن لو انا عايز ريكومنديشنز وهكذا، فانا بكونكت مع الناس، انا بتعرف على عمرو، بتعرف على هند، عشان دي ناس شبهي بشكل ما، بتكلم معاها من وقت للتاني. فبيبقى في ديب كونكشن او كونكشن حقيقيه ما بينه وبين الشخص ده، وفي تراست. فالشخص ده ممكن من نفسه اصلا يرشحني لما اجي اتكلم معاه، فهو هيرشحني برضه. مثلا انا محتاج، انا قدمت هنا، او اقول له انا محتاج منك مساعده ان انت ترشحني في الوظيفه او تعمل لي ريكومنديشن وهكذا. فده هيحصل، والشخص نفسه مش بس مجرد ان هيقول نورهان دي باشمهندسه كويسه وشاطره وبتاع انا عارفها شخصيا، لا، ده هيبقى عنده دافع جواه كده، وان هو يتكلم اكتر واكتر واكتر، مش مجرد ان هو انا عندي ريكومنديشن ده هو الشخص الفلاني. لما بقيت بتكلم وبتفاعل مع الناس وليا ظهور وحاجات من دي على لينكدين، كنت بدخل اوقات بريتش اوت للناس بهدف عمرو، ما انا قدمت عندكم في الشغل في الشركه عندكم، ممكن تقول لي مثلا الهايرنج بروسيس بتبقى عامله ازاي؟ الناس عندكم في الشركه بتدور على ايه؟ لا، ناس ساعدتني كل حاجه، ولقيته بيقول لي كمان عملت لك ريكومنديشن من غير ما اطلب. تمام، فهي مجموعه من الحاجات، مش حاجه واحده بس بتتعمل. وزي ما قلت مره تانية، لو انا بجتهد كتير قوي قوي قوي، مهتم ان انا اعمل ريفليكشن على اللي انا بعمله، واشوف الجاب او المشكله فين. ومش شرط المشكله تبقى فيا، أو ممكن تكون بكل بساطه بكل بساطه بكل بساطه لسه ربنا ما اذنش بالفرصه اللي انا استاهلها او تناسبني. شغل انتيريور ديزاين مش لازم بس ابقى اكتب على لينكد ان. الناس بتقعد تعمل ريلز وستوريز وحاجات على الانستجرام، فانا مهم برضو افهم انا مين ممكن اشتغل معاه، سواء شركات سواء افراد بقى، لو انا هفريلانس مثلا واعمل الشغل ده مع افراد، ممكن ده مثلا تبقى سبيس مناسبه اكتر، او ممكن سبيس حلو قوي ان هي تجيب لنا شغل وتجيب لنا فلوس. وزي ما قلت لحضرتك والباشمهندسه زميلتك برضو، ان احنا مش عايزين ننزل المكتب عشان الوقت والمجهود والكلام من ده. فممكن ادور افكر على البيرسونال براندنج. مش هيكون بس يعني مثلا على لينكد ان، لا، انا مهم افهم طبيعه شغلي هتيجي منين. لو واحد ريلز كرييتور مثلا، الناس اللي هي بتعمل ريلز ودي بقت شغلانه اصلا لوحدها يعني، وفلوسها حلوه كمان، مش هيبقى مناسب قوي ان انا اقعد اكتب على لينكد ان واعمل حاجات من دي. مهم ان انا اعمل ريلز، اعمل فيديوز بنفسي او لنفسي، يعني ده بروف اوف كونسبت او بروف على الاكسبيرينس بتاعتي يعني. وزي ما قلنا، لو انا بعمل كل حاجه صح مفيش مشكله، ممكن بكل بساطه لسه ربنا ما اذنش. لو انا بدور على opportunity ريموت او ريلوكيشن، ودي لسه حاجه ما حصلتش وانا شغال عليها، فاشوف حاجه تانية سيم تايم، حاجه تخليني استغنى عن الشغل اللي هو متعب ومرهق وفلوسه مش احسن حاجه، وابدا اشوف مثلا حاجات فريلانس اعملها على جنب وهكذا يعني. تمام. فاتمنى يعني ان شاء الله يكون في اي حاجه اضافه ليك النهارده باذن الله. ولو كل اللي احنا هنقوله انت اوريدي بتعمليه، هنحاول نتكلم تاني. وزي ما قلنا ان هو مش موضوع سيشن وناس، لا، في اكتيفيتيز كتير قوي كالين تالنتس او حاجات
بخصوص السيشن دي هنعملها وهنكمل فيها مع بعض. الموضوع مش مجرد سيشن انت تسمع فيها انت ازاي بتلاقي فرص شغل ريموت، لا، في حاجات كتير جدا محتاجين احنا نتكلم فيها ونطبقها مع بعض ونجربها حتى مع بعض عشان نتعلم مع بعض يعني. تمام. فعشان وقت الناس وعشان تقريبا الناس كلها دخلت وما كان 14 شخص بقوا 23، فدي حاجه حلوه جدا. فخلونا نبدا ونشوف الدنيا هتاخدنا لفين ونتناقش في النص براحتنا يعني. تمام. حد عنده اي حاجه قبل ما نبدا ولا خلونا ننطلق؟ طيب ماشي. ازيكم عاملين ايه؟ مش عارف ابدا من ايه، بس خلينا نقول احنا كلنا جايين النهارده عايزين نعرف how to find remote opportunities، ازاي نلاقي فرص شغل ريموت. تمام. طب الموضوع بسيط جدا، ابسط مما تتخيلوا يعني. بس كل الفكره للاسف او المشكله جت منين؟ ان احنا اتضحك علينا كتير قوي. الناس اللي عايز تعمل ريتش، الناس اللي هي حتى لو بنيه طيبه عايزه تساعد الناس، فبتقعد تاخد حاجات كوبي بيست ولينكات وبوستس وبتاع، ودي شركات ريموت ودي ودي ودي. بس محدش اخد باله ان هل الحاجات دي، هل الناس دي بتقبل ناس من مصر ولا لا؟ صح ولا لا؟ هل الشركات دي ممكن تبقى مثلا working from anywhere حقيقي، بس للاسف ما بياخدوش حد من مصر او ميدل ايست يعني، او ممكن تبقى الفرصه ريموت و100% ريموت والشركه ريموت فيرست، بس هم شغالين في اوروبا فقط يعني، او في امريكا فقط، او محتاجين ناس من دول معينه فقط. تمام. فكان الحل الحاجه زي دي ان احنا نعرف ندور ونفلتر في النتائج اللي احنا بنقابلها وبتلاقينا، ان احنا نلاقي حاجات نتاكد ان الشركه دي لو هي كاتبه ان هي working from anywhere او global hiring، ان هي ما عندهاش اي restrictions ان حد من مصر يقدر يقدم في الشركه. تمام. او ان الشركه نفسها، وان احنا نقدر نوصل لشركات تكون بتعمل هايرنج في مصر او الشرق الاوسط. حلو كده. فدي كانت البوينت وكانت المشكله نوعا ما. طيب عشان تبقوا عارفين، هو الفكره لو انتوا عايزين تشتغلوا ريموت وعايزين تقبضوا بالدولار او تشتغلوا في اماكن كويسه وناس بيئه عمل كويسه وكارير جروس والحاجات دي، هو الحل مش ان انت تعرف ازاي تلاقي فرص شغل ريموت يعني. ده جزء صغير قوي سهل جدا. هو البوينت الاهم والاكبر هو ازاي الاند او ان انا اكسب او اتقبل اصلا في الريموت وركينج دي او الريموت جوب دي. لان دي اكيد الموضوع بيبقى فيها منافسه اعلى، الناس بتبقى الستاندرد بتاعتها عاليه، زي ما كان باشمهندس نورهان بيتكلم من شويه انها بتدخل انترفيوز مثلا وبتبقى الناس سيئه وهكذا. فده للاسف زي ما بيقولوا بالبلد السوري يعني شركات تحت بير السلم. لكن الشركات الكبيره بتبقى عندها ستاندرد، بيبقى عندها بروسيس، بيبقى عندها طريقه قادرين يقيموا بيها الناس اللي قدامهم. فمش مجرد قول لي انت بتعمل ايه، والله انا بشتغل بقالي سنتين وعملت واحد اتنين ثلاثه، مش هو ده خلاص، لا. بيبقى في بروسيس بيقيموا فيها حاجات كتير جدا، منها شخصيتك، افكارك، مهاراتك، انت كبني ادم تتعامل مع الناس ازاي، والحاجات دي كلها يعني. ماشي. فهاو تو فايند ريموت opportunity، يعني ان احنا نلاقي فرصه تناسبنا احنا، تقبلنا احنا كناس من مصر يعني. او ان احنا نلاقي ريموت opportunity عامه. هو في اربع حاجات يعني، او دول اللي انا الاربع حاجات اللي انا اعرفهم او توصلت ليهم من الرحله اللي كنت بسيرش فيها واتعلم فيها وافهم. فاحنا عندنا ايه؟ عندنا اول حاجه ان انت تلاقي شركه، او ان انت تعرف الريموت اوبورتيونيتي دي من خلال شركه. الشركه دي بتهاير في مصر او ما عندهاش اي مشكله انها تهاير في مصر. فانت مهم ان انت تعرف شركات بتعمل هايرنج في مصر. تمام. دي اول حاجه. طيب الحاجه الثانيه ان انت ممكن ان انت تلاقي فرص ريموت من جوب بورد. والجوب بورد او منصه وظائف بتبقى مثلا منصه زي موقع وظف مثلا، منصه مخصصه ان هي بتجمع فرص شغل، والناس تقدر تدخل تلاقي فرص شغل في شركات كتيره قوي مش شركه واحده. تمام. بس احنا هنتكلم طبعا على جوب بورد هتكون ريموت جوب بورد، يعني جوب بورد مخصصه فقط، او كل الفرص اللي بتتحط عندها ان هي تكون فرص شغل ريموت. تمام. تالت حاجه هي الكونكشنز، ان انت يبقى عندك كونكشنز، ناس زينا، حد من مصر مثلا شغال ريموت او سافر مع شركه، فالراجل ده بيبقى وسيله ان انت يوم من الايام ممكن يرشحك لبوزيشن، تعرف من خلاله لما مثلا الشركه عندهم تنزل بوست مثلا او تنزل وظيفه، فهو ممكن يعمل لها شير. في نفس الوقت الخوارزميات بتاعت لينكد ان مثلا، هو الراجل ده عامل لايك على البوست بتاع الهايرنج مانجر اللي كان منزل البوزيشن في الشركه دي، فده بالتالي هيظهر عندك. فدي ثالث حاجه من الحاجات اللي هي بتساعدنا ان احنا نلاقي ريموت اوبورتيونيتي. تمام. رابع حاجه هي الخوارزميات بتاعت لينكد ان في حد ذاتها. بمعنى ايه؟ انت مثلا لو عايز بوزيشن معين بتفاصيل معينه باكسبيرينس معينه بالحاجات دي كلها، فانت مثلا في حاجه اسمها جوب اليرت على لينكد ان بتظبط حاجه زي دي. وعندك مثلا حاجه تانية الجوب بريفرنسز، ان انت مثلا بتدخل بتظبط في تفاصيل واعداد بتاعت لينكد ان، انا مثلا عايز شغلانه ريموت، الشغلانه دي تبقى فين وهكذا. والحته دي انا عايز حد مميز يتكلم معاكم في البوينت دي. لو هو سامعني وموجود، باشمهندس نور الدين وليد. نور هو حد من الناس اللي عرفته بالصدفه خلال الطريق يعني. ونور بسم الله ما شاء الله عليه هو سوفت وير ديفيلوبر، واشتغل مع شركه اسمها سليت في يو اس اي.
واتكلمت معاه، احنا الفتره اللي فاتت كنا بنتكلم سوا، وكان مبسوط جدا وحابب ان هو يتكلم ويساعد الناس ويشارك حاجات. فحسيت ان هي فرصه حلوه ان انا اجيب لكم حد تاني برضه يكون اشتغل ريموت ويشارك معاكم بوينت، وحابب ان هو يتكلم معاكم في حته الجوب اليرت بتاع لينكد ان والحاجات دي. جو اهيد يا نور. أنا مبسوط ان انت دخلت والله، شكرا جدا. حبيبي يا ابو حميد، تسلم يا غالي. السلام عليكم يا شباب، مساء الفل، اخباركم ايه؟ اولا شكرا شكرا على الانترودكشن اللطيفه دي. وانا كنت دخلت في وسط يا باشا. الدiscussion اللطيفه بتاعتك وبتاعت نوران، او سوري نورهان، انا اسف. وكانت يعني انا بالعكس انا خدت انسايتس حلوه عن الناس وطريقه التفكير عندنا هنا في مصر، ودي حاجه لطيفه جدا. وان انا اشوف الناس كمان انترستد في نقطه ان احنا نبقى شغالين ريموت وبنشوف الكلام ده موجود عندنا. بالعكس يعني الحمد لله رب العالمين، انا فعلا ممكن اكون بدات شويه في الحته دي وبدات اتعلم، او قدرت ان انا اهاك شويه نقطه الشغل الريموت. بس بالعكس انا واحد من الناس اللي انا اتبسط ان انا اعمل حاجه زي كده واشير طبعا مع الناس كلها regarding الشغل ازاي تلاقيه والانسايتس البسيطه اللي في الموضوع ده. فخلونا نبدا كده سريعا. يعني انا حابب اخد انبوت صغير من الشباب برضو. لو ممكن كل واحد يكتب كده مثلا في الشات هو ايه الشغل بتاعه وعنده كام سنة خبرة فيه، على ما ندي الانترودكشن البسيطة دي، بحيث ان انا برضو اعرف نتكلم في انهي اتجاه بالظبط يعني. سريعا كده، انا نور الدين وليد، انا سينيور اي اس انجينير، عندي over 5 years of experience. شغال ريموت مع شركات بره مصر بقالي تقريبا 4 سنين، من ساعة تقريبا ما كنت جونيور اي اس. نادرا ما اشتغلت مع شركات هنا في مصر يعني، الحمد لله. ف... واشتغلت على ابلكيشنز يعني تقريبا almost over 15 مليون يوزرز. انا اشتغلت على كود بيزز كبيره جدا، شركات كبيره، حاجات different industries. فالحمد لله رب العالمين في experience كويسه من الاتجاه ده يعني. ف... فده جزء كده introduction بسيط. هزود شويه على الكلام اللي كان قاله ابو حميد على حته الشغل يعني وكده. لينكد ان واحده من اهم السوشيال، او يعني احنا بنعتبرها ان هي سوشيال ميديا بلاتفورم عموما. بس هي اكتر من ناحيه الجوب بوستنج والجوب هانتنج، هي يعني فعلا بلاتفورم مهمه جدا. حاليا هي بدات تفقد شويه من الاهميه بتاعتها، بس ستيل واحده من اكبر البلاتفورمز اللي انت ممكن تخش تشوف منها الجوبس الموجوده، سواء موجوده هنا في مصر او بره او الكلام ده. فابسط الحاجات ان انت تدخل على بلاتفورم زي كده وتدور على الشغل بتاعك. بس انت محتاج تعرف ازاي تدور بشكل صحيح. هي دي دايما المشكله، او مش المشكله كمان، دي الحاجه اللي كل الناس بتقع فيها غلط. هل لو انا دخلت وعرفت ازاي استخدم البلاتفورم وعرفت اجيب شغل، بس انا ما اشتغلش على نفسي بشكل كويس، هل انا هاخد الشغلانه دي؟ الاجابه لا. في جزء كبير جدا من قبل ان انت ازاي تلاقي شغل، ان انت تبقى متأكد ان انت شخص فيتنج لأي شغلانة، تحديدا في الشغل الريموت، وتحديدا في الشغل الريموت اللي بره مصر كمان. لسبب مهم. الأجانب ليهم منتاليتي مختلفة عن اللي احنا بنشوفه هنا في مصر، والكلام ده أنا شفته عن تجربة. واشتغلت مع كلاينتس وكومبانيز وناس يعني من كل القارات. ويعني أنا تقريبا عندي فريندز كتير جدا من كل حته يعني. اسمي اي بلد هتلاقي حد انا اعرفه اشتغلت معاه من البلد دي. فدايما اللي انا كنت بلاحظه واللي انا بشوفه كفرق كبير قوي قوي فعلا ما بين الشغل عندنا هنا في مصر والشغل اللي بره، المينتاليتي فعلا اللي محمد صلاح كان بيتكلم عليه، بيقول لك المينتاليتي والكلام ده. فعلا الموضوع ده موجود، والناس فعلا ليها طريقة شغل وبتبقى مستنية منك اوتبوت بطريقة مختلفة عن اي حد تاني موجود عندنا في مصر. فانا دايما بسيت الموضوع في ان انت تدور على ريموت ورك ده لجزئين. اولا انا صح، انا لازم ادور مظبوط واعرف التولز بتاعتي وازاي اوصل لشغل ريموت. والجزء الثاني ان انا هل انا عندي الانف اكسبيرينس، وهل انا فعلا شخص اقدر اكواليفاي للشغل ده بره مصر. طيب انا هعتبر ان احنا كلنا كويسين في الحته دي. انا ما شاء الله انا شفت شويه من الشباب كتبوا على الشات عندنا، في ناس فريش، في ناس اكسبيرينسد كويس جدا، وفي السوفت وير وبره السوفت وير كمان، فده حاجه لطيفه قوي. هنعتبر ان احنا كلنا كويسين تكنيكال. كل واحد طبعا بيبقى بياخد واحده واحده ستيب ان هو يقدر يفيريفاي
ان انا فعلا شخص كويس تكنيكال، او في الشغل بتاعي ان انا تمام التمام. طيب جينا لنقطه لينكد ان وان انا اتعامل معاه. ابسط حاجه، انا هشير السكريبت بتاعتي واتكلم على طريقه انا بعملها كنور في حته ان انا سيرش على شغل ريليتد مثلا بالاي او اس. تمام. خلينا كده شير السكرين. انت كده معاك اكسس تشير صح؟ هتشيك كده، حاضر ثانيه واحده. هو زوم هو اللي انا قافل الاكسس بتاعه. طب انا هدروب ثانيه واحده وهاجي لكم تاني. مفيش مشكله. فلغايه ما نور ما يرجع، زي ما هو كان بيتكلم فعلا الناس المنتاليتي بتاعتهم مختلفه جدا. تمام. فمش شرط ان انت تبقى عندك 100% او انت شاطر قوي في التكنيكال اللي انت فيه. هو مهم طبعا انت تبقى شاطر فيه وتمام وزي الفل، لكن الناس مهم جدا بالنسبه لها تعرف انت بتفكر ازاي، بتتعامل ازاي كبني ادم، في احتكاكك في بيئه العمل مع زمايلك حواليك، مع الكلاينتس، مع طريقه تفكيرك في حد ذاتها. ده بيرفلكت حاجات كتير جدا في اللي انت ممكن تعمله وقادر تعمله في الشغل والبوتنشال بتاعك. تقدر تكمل يا نور او شير سكرين. يلا بينا. كده شايفين السكرين؟ اه. جميل جدا. طيب انا واحد داخل على لينكد ان عادي بدور على اي تايب اوف شغل عادي، فانا بروح للجوبز تاب، ويبقى التو تكست فيلدز دول مهمين جدا عندي في الحته دي. انا فور اكزامبل انا هسيرش زي ما قلنا الشغل للاي او اس، فانا هروح سيرش مثلا اي او اس انجينير. ماشي. برضو الكتر الكلمات في السيرش بتقلل لك الاكيرسي بتاعتها. يعني دايما يفضل ان انت تقلل القصه دي. انا مثلا هشيل الانجينير واخلي اي او اس بس. فالجزء ده هو التايتل او الكلمه اللي بتكون موجوده في السيرش نفسه. وعندك النقطه الاهم بقى هي نقطه اللوكيشن. انا واحد من الناس عايز ادور على حاجه ريموت. طب انا ريموت فين بالظبط؟ انا ممكن ادور ريموت في مصر، ادور ريموت في امريكا، ادور ريموت في انجلترا، اي مكان انا حابب ان انا اختاره. فانا دايما بحط هاك لطيفه مش كل الناس تعرفها، هي حته وورلد وايد. وورلد وايد معناه ان انا في اي حته في اي مكان في الكوكب في شغلانه ريليتد بالاي او اس ريموت. فانا بعمل الحركه دي وبجو على السيرش، طلع لي شويه حاجات من السيرش اللي عندي. بس انا برضو ستيل عندي شويه حاجات هايبريد، شويه حاجات اون سايت، شويه حاجات هتلاقيها ريموت على سبيل المثال، باختلاف برضو المدن او البلد نفسها. حاجات مثلا في القاهره او في مصر، حاجات في انجلترا، حاجات في الهند والكلام ده. فتيجي نقطه السيرش، الفلترز بتاعت السيرش نفسه. كلمه ريموت دي هي دي اهم، وهي دي الكي ان انت توصل للريموت بوزيشنز. بس ان انت بتفلتر كل الريزلتس بتاعتك ان انا عايز اكون ريموت فقط. انا عايزها اي او اس ريليتد وورلد وايد، انا مش فارق معايا البلد، انا هشوف بنفسي. والاهم من كده ان هي تكون ريموت. بشوف الريزلتس بتاعتي، هتلاقي كل الليستس اللي طلعت لك للجوبس بتاعتك دي كلها اي او اس ريليتد اولموست. يعني لان في حاجات برضو تبقى بروموتد بالمنظر ده مثلا ليها علاقه بالماركتنج، مع ان حتى لو انا مش موجوده او بالنسبه لي مش حاجه موجوده، بس هي لازم تبقى لينكد ان يكسب منها فلوس، فلازم يشوت ليك. اي او اس ريليتد في اي بلد هتلاقي حاجات في انجلترا، البرتغال، المانيا، ليتوانيا. بس المهم ان هي ريموت. فانا ده اللي انا بعمله اون ا ديلي بيزس. انا بدخل بتشيك على الجوبس اللي موجوده واشوف ايه اللي موجود النهارده في الاي او اس. طب هل انا بعمل الموضوع ده مانيوال بايدي كل يوم؟ لا برضه. الزرار الصغير بتاع الاليرت ده، ده اللي ريليتد بالجوب اليرتس بتاعت لينكد ان. لما انا بعمل تيرن اون للاليرتس عندي، فانا كل يوم في نفس الوقت بتاعي هيتبعت لي نوتيفيكيشن، سواء في لينكد ان وعلى الايميل لو انت مفعل الايميل عندك، على الاي او اس جوبس اللي موجوده وورلد وايد ريموت، كل يوم بالمنظر ده. وانا بدخل افلتر الاقي بوزيشن مثلا عجبني، البوزيشن ده دخلت قريت اللي موجود تمام التمام، فابلاي عليه. وهكذا. عجبني البوزيشن ده جميل جدا زي الفل، اقراه مش مناسب ممكن اسكيبه عادي. وهكذا. هي دي الطريقه اللي انا كنت بستخدمها وبستعملها تقريبا اولموست بقالي 3 4 سنين فعلا في ان انا افايند شغلانات ريموت عموما. فعند البروفايل حتى بتاعي انت لو دخلت، انا هشير معاكم طبعا كل الحاجات دي، ويعني ريتش اوت ليا في اي وقت طبعا لاي حاجه محتاجينها ريليتد بالسي فيز باللينكد ان او غيره. انا تحت امركم في اي وقت.
كل شغل تقريبا اللي كان ريليتد باي حاجه بره مصر انا جبتها من لينكد ان. سليت كانت اول شغلانه اشتغلتها، برضو كانت من لينكد ان، جوب عادي خالص، وما كانش بالمناسبه ما كانش متحدد فيها ان انا ممكن اجيب حد بره يو اس اي. بالمناسبه برضو ان كان احمد اتكلم عن الحته دي. مش شرط ان انت الجوب اللي تبقى موجوده ان هي يحدد لك ان انا عايز حد من مصر او عايز حد مثلا من الميدل ايست. لا، انا بابلاي زي ما بيقولوا عمياني ساعات، عادي. مرات هتظبط معاك، مرات هتكتشف ان الجوب دي لا هي فعلا مثلا محتاج حد في المكان الفلاني. دي كانت واحده من الجوبس اللي هو ما كانش فيه اي سبيسيفيكيشن خالص بالمكان غير ان هو يونايتد ستيتس ريموت. دخلت عديت السي في سكريننج، حد كلمني واحده واحده، قلت لهم ان انا في مصر، قالوا لي ما عندناش مشكله، وكملنا البروسيس عادي خالص. فدي كانت اول شغلانه. الشغلانه الثانيه اشتغلت في ساوير، شركه هنا في مصر، مالتي ناشونال اكشلي كمان. فدي ما كانتش من لينكد ان، دي كانت حد انا اعرفه. كان فيها ريكومنديشن على نقطه نورهان، وهنيجي نقطه الريكومنديشن دي سريعا في الاخر، انا عايز اتكلم فيها للناس، خصوصا الناس اللي هي لسه فريش كمان عندنا. ياسير انا اشتغلت برضو من لينكد ان، بريكومنديشن كذا حد جوه، ان انا اتعمل لي ريكومنديشن جوه ودخلت البروسيس، ولكن انا في الاول وفي الاخر هي كانت من خلال لينكد ان برضو. آه، في الشغلانات الفريلانس اللي موجوده عندي، ان انا كان برضو اشتغلت في رابتر لابس، دي شركه في امريكا برضو، كانت ستيل اجين مره تانية من على لينكد ان. كانت مكتوب ان هي ريموت اني وير، فكانت بيسبيسيفاي فعلا ان هو من اي حته انت ممكن تشتغل. قريت الشغلانه، ابلايد، وهكذا برضو من خلال لينكد ان. ابلكيشن سومها كان للسعوديه برضو، نفس القصه بالظبط، هو كان سبيسيفاي ان هو للسعوديه، انا قدمت، حد قال لي تمام، خلاص دخلنا البروجكت وهكذا. كارنتلي انا في انديلا وتيورينج، دول تو بلاتفورمز من الاخر للشغل الكونتراكت او الكونتراكتورز تحديدا يعني. مش حاجه سبيسيفيك او شغلانه سبيسيفيك يعني، ولكن هو بيجيب لك كلاينتس محتاجين مثلا ناس باكسبيرينس معينه في مكان معين، فانا اوريدي موجود معاهم في التالنت بول، وبيجي لي جوبس كل فتره والتانيه منهم يعني. دي طريقه استخدام لينكد ان. اللي انا قلته ده اي حد فينا من الناس اللي موجوده عندنا تقدر ان هي تعمله في اي وقت، كل يوم، مفيش اي مشاكل خالص، ولا هتحس ان في اصلا مشكله في الكلام ده. دايما مشكلتنا في ان احنا ازاي نتاكد ان احنا حد عنده التكنيكال اكسبيرينس وفعلا النولج ان انا اجو بيوند الشغل بتاعي. انا اتعاملت مع ناس في شركات كبيره، واقدر اقول لك ان هو ممكن مثلا ربنا كرمه ودخل الشركه دي، واتعاملت مع ناس في شركات ممكن ما تسمعش عنها خالص، بس عنده تكنيكال اكسبيرينس تفوق اللي انا اعرفه، وحد فعلا تقيل قوي في المجال عنده. ليه ده موجود هنا وليه ده موجود هنا؟ اولا كلنا مؤمنين ان ربنا سبحانه وتعالى ده ارزاق من ربنا سبحانه وتعالى، وده قضاء ربنا وقدره، ان هو كل واحد رزقه مكتوب له. ولكن كل واحد من الناس دي كان دايما في يعني صفة معينة كانت بتبقى موجودة في حد مش موجودة في الحد التاني. حد بيدور بيشوف الدنيا عاملة ازاي، بيشوف هو ناقصه ايه، ويبدأ يشتغل عليه واحدة واحدة، حتى لو ما يعرفوش في التايم ده، هو بيتعلمه في الشغلانة، بس هو قاري كويس جدا عنه وعارف ان هو يقدر يفت في المكان ده. فانا بوريك ان انا، او بديك بروميس ان انا شخص اقدر ان انا اتعلم، اقدر ان انا اسد في المكان ده، وواحده واحده، مش شرط يكون عندي الفول نوليدج عن حاجه، وبكمل فيها. واحد تاني هو شايف ان انا ممكن اقعد في مكاني مستريح، الدنيا تمام، وما بيبصش ان هو ممكن يبقى يطلع من المكان اللي فيه ده لحته اكبر كتير جدا من البوزيشن اللي هو موجود فيه. نقطه سريعا على نقطه الريكومنديشنز. انا اتعمل لي ريكومنديشنز كتير في اماكن كتير، واتعمل لي ريكومنديشنز ودخلت وجات ريجكتد، واتعمل لي ريكومنديشنز ودخلت وجات اكسبتد. انا خدت التو سيناريوز، ودخلت شركات بدون ريكومنديشن، وغلبت ناس كتير في الانترفيوز الحمد لله ريكومندد. وفي شغلانات انا ما فيش اي حاجه دخلتها عادي خالص، ويعني اتمسح بيا بلاط الانترفيو عادي خالص جدا. اهم حاجه في الموضوع كله ان انت يبقى عندك ريزيلينس، انت مقتنع ان انا ايه، انا ممكن ادخل الانترفيو ده ابقى عظيم جدا، وممكن ادخل الانترفيو ده يبقى اسوأ انترفيو انا عملته في حياتي. كلها بتبقى توفيق من ربنا سبحانه وتعالى. اولا جاهزيتك الشغل والحاجه اللي الشخص اللي قدامك مستنيها منك. شفت انترفيورز معقدين، شخص اللي هو قاعد عايز ان هو فعلا يطلعك ان انت ما تعرفش اي حاجه، زي ما نورهان ما قالت، يشككك في الاكسبيرينس بتاعتك. دي الجزء اللي انا بيجي فيه
الحته من ناحيتي انا، ان انا بخش وبتكلم ان انا من شخص عنده ثقه وواثق جدا من اللي انا اعرفه. طول ما انا عندي السيلف كونفيدنس ده، ان انا ادخل واقعد اتكلم مع شخص واقول له لا انا اعرف واحد اتنين تلاته اربعه، ولو هو جه يشكك في حاجه زي كده، لو انا برد رد مقنع ورد قوي من الاكسبيرينس بتاعتي، ما يقدرش يتكلم معايا نص كلمه. ده اولا واخيرا دايما اخد الاتيتيود ان انا الحاجه اللي اعرفها وانا فعلا متاكد ان انا عارفها صح، وان انا عندي الاكسبيرينس فيها، ما اسمحش لاي حد يجي يشكك فيها. طب حد جه وشكك في حاجه زي كده، او بدا يسالني اسئله فيها، او بدا ان هو يجو معايا ادفانسد ليفل في الموضوع ده، ما عنديش اي مشكله ان انا اجو معاك في الحته دي لحد ما انت ما هتوصل لاخرك. وهو ده التايب بتاع الانترفيوز مثلا اللي موجوده في الفان كومبانيز اللي بيسموها الباور ريزر. انت بتدخل انترفيو، كل مهمته ان هو يشوف اخرك فين في اي حاجه. يعني ليتس سي ان انت بياخد مثلا جزء من السوفت وير مثلا، يتكلم معاك في توبيك، يفضل يعلي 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 معاك، هو ده اسمه بار ريزر، لحد ما يوصل لليفل انت مثلا ما عرفتش تجاوب عليه، هو عارف ان انت بيوند كده مش هتوصل، انت اخرك معايا مثلا في التوبيك ده الحته دي، يسويتش التوبيك تاني، يقعد يسال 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 لحد ما تجيب اخرك، او ان انت تغلبه، انت وصلت لاخر المراحل بتاعت الاسئله بتاعته الاعلى ليفل وجاوبت على كله مظبوط. فهو دي وظيفه البار ريزر انترفيوز، ان انا اشوف انت الاكسبيرينس بتاعتك عامله ازاي. انا بعمل او ببراكتس الموضوع ده مع نفسي، انا اعمل بار ريزر لنفسي انا شخصيا. انا بحط، انا كنور يعني حاطط لنفسي جول بعمله، ان انا لو في خلال 3 شهور السي في بتاعي ما اتغيرش، فانا في حاجه غلط انا عملتها. انا لازم احط كل 3 شهور حاجه زياده في السي في بتاعي، سكيل جديده، كتاب قريته، حاجه اتعلمتها جديد، بروجكت سايد بروجكت اشتغلت عليه، كونتريبيوتد في حته معينه، عملت انت انتر سوري عملت سيشنز، كنت بعمل منتورشيب لناس كتير، علمت حد، ساعدت حد. لو انا في خلال 3 شهور ما بغيرش حاجه في السي في بتاعي، فانا ديفنتلي انا عندي مشكله. انا لازم ابقى في حاجه ناقصاني، الفتره اللي انا قلت 3 شهور دي انا ما عملتش فيها حاجه. فلازم اشتغل على الهابت بتاعتي والعاده بتاعتي ان انا اكون حاجه جديده. كل 3 شهور اقول لك اه والله فعلا انا في حاجه زياده عندي، انا لازم احطها في السي في. طيب، اتكلمنا في كل حاجه ريليتد، اظبط السي في، اظبط النولج بتاعتي، وازاي اتابع الكلام ده على لينكد ان. واتس نيكست؟ ايه الحاجه اللي فاضله دلوقتي؟ بكل بساطة تدخل على لينكد ان وعلى كل الجوبس بتاعتك وتقدم، تتوكل على الله وتقدم، وانت واثق ان عاجلا ام اجلا لو رزقك ده مكتوب لك هيجي تدخل البوزيشن. مش هتعمل. انا دخلت في شركه يعني ريسنتلي برضو بعد ياسير، اشتغلت في شركه في امريكا برضو، قعدت فيها 3 شهور او 4 شهور، اتعمل لي لي اوف. الشركه كلها اكشلي يعني قفلت، فالشركه كلها يعني اتعمل عليها اوف. الشركه دي انا دخلت، بعد ما دخلت البوزيشن والحمد لله اتقبلت فيه، انا اتكلمت مع التيم ليد بتاعي وقلت له انا كنت عايز اسالك سؤال مهم جدا، هو انا ليه اخترتوني في البوزيشن ده تحديدا، بالرغم ان انا كنت داخل وفي حاجات كتير هم محتاجينها، انا مش افضل حاجه فيها، بس انا شود بروميس ان انا في يعني انا قاري شويه عنها، اعرف شويه حاجات بيزكس الكلام ده. قلت له اكيد في حد في البروسيس كان احسن مني، نو واي ان انا اكون كده. قال لي اه، يعني الاجابه فعلا اللي صدمتني اكتر، قال لي فعلا ان انت كان في 3 غيرك هم دول اللي احنا كنا مرتبينهم بالترتيب وانت كنت رابع واحد. قال لي واحد ورا التاني بدأ ينسحب من الانترفيو بروسس بطريقه، حد جاله بوزيشن في مكان تاني، حد هو قرر خلاص انا مش هكمل، لحد ما جاي لرابع واحد اللي هو كنت انا، وقال لي هو الموضوع ريسي عليك بالطريقه دي. فكلها اقدار من ربنا سبحانه وتعالى، وكلنا مؤمنين بالموضوع ده. فاحنا نشتغل، ادور مره واثنين وثلاثه لحد ما الاقي حاجه، واقدم الاسباب واسيب الباقي على ربنا سبحانه وتعالى. طيب، من اللي انا شفته في الشات عندنا في ناس اكسبيرينس تقريبا، الكلام اللي هقوله في الاول ده الجزء الريليتد من الناس اللي هي الفريش لحد سنتين. انتوا عندكم تو ميشنز في حياتكم في الفتره تحديدا ما بين الفريش لسنتين دول بالظبط، لحد ما تطلع لليفل ال3 سنين. الجزء ده انت محتاج تشتغل على نفسك كويس جدا، وان انت بجد يعني تجراسب كل معلومه تقدر تاخدها من اي حد باي شكل. قال حاجه جميله جدا ان انت تريتش اوت للناس، على فكره انا كنت بريتش اوت للناس كتير جدا،
سواء تكنيكال على فكره. انت هتقابل ناس برضو بمناسبه الريتشنج اوت، هتقابل ناس برضو ما عندهاش خلق ان هي تساعدك، او مش فاضيه، او ناس ان هي مش شايفه ان انت ممكن يديك حاجه تفيدك او غيره. انا الموضوع ده قابلته كتير جدا. وعلى النقيض الاخر هتقابل ناس انت ممكن تبعت لها تقول لها انا عندي مشكله، عندي حاجه، عايز رايك، عايز اسمع منك. هتلاقيه بيقول لك يا باشا اتفضل، اهلا وسهلا، وهيتكلم معاك. فريتشنج اوت للناس والسوشياليزنج، وان انت تتعرف في السيركلز بقى، زي ما احنا ما كنا بنقول في الايفنتس اللي بتكون موجوده في كل كارير والتاني، دي يعني جولدن تيكت ان انت تزيد في الليفل بتاعك. فانت طول ما انت في المرحله بتاعت الفريش لسنتين، فانت بتتعلم، فانت تجيب المعلومه بتاعتك دي from any source انت ممكن تلاقيه. الناس هتعلمك. انت لما تكلم حد شغال في شركه، واحده واحده ده رد غير ده غيرك ما ردش، او الكلام ده هتقابل من ده كتير. بس انت في الاول في الاخر انت صابر، انت عارف ان انت صبرك ده نهايته ان شاء الله حد هيرد، الدنيا هتبقى كويسه معاك، وهتبدا تاخد الاكسبيرينس واحده واحده. تبني الاكسبيرينس بتاعتك وتدور على الشغل. الشغل الريموت في الليفل ده تحديدا قليل شويه. فانت تسال نفسك السؤال اللي اي حد بيساله. انا كان في انترفيوز انا كنت بعملها الانترنشيب بوزيشن عندنا في سايبر، كذا حد كان بيقول يعني يعني بيقدم السي في وخلاص. فانا لما كنت بعمل انترفيو مع الناس دي، انا كنت فعلا الانترنشيب حرفيا انت بتكلم واحد او بتكلم فئه معينه السي في بتاعها دايما فاضي. هو عنده بروجكتس، ممكن ما اشتغلش مثلا في اي حاجه في حياته، ما دخلش انترنز حتى في اي مكان تاني. فانا هايفاليويت، وده بالنسبه لي انا شايف ان ده من اصعب الانترفيوز والايفالويشن اللي انت ممكن تعمله. الناس اللي هي فريش، اللي هي ما عندهاش خبره، ازاي تايفالويت الشخص ده، وان انت تقول فعلا هل هو worthy ان انا اديله الاوبورتيونيتي دي ولا لا. انا كنت ببص على حاجتين. انت ايه الباك جراوند بتاعتك؟ بمعنى ايه باك جراوند؟ برضو انا مش بسبيسيفاي ان انت في حاجه معينه، لا انا بقول باك جراوند اللي هو انا مثلا اي او اس، فانا المفروض اتعلم سويفت بروجرامينج لانجويج، اشوف حاجات في الاي او اس توبكس كلام ده. هل انت فعلا بتعمل الكلام ده ولا لا؟ هل انت اوريدي دورت عليها، عملت واحد اتنين تلاته، استخدمت ديفرنت تكنولوجيز ولا لا؟ طيب عملت الكلام ده بتدور وبتشوف ولا لا؟ هم دول التو يعني. لان انا طبيعي شايف سي في فاضي، فانا مش هقدر اقول ان فعلا ده شخص عنده خبره في حته معينه او لا، وده شخص ما عندوش خبره او غيره. فدايما حافظ ان انت تتعلم وتطبق بايدك كتير، بروجكتس تحديدا، وان انت تشوكيس الشغل بتاعك حتى لو هو بسيط ويبان ان هو تافه وان الناس بتكرره في كل حته. انا واحد لما كنت بعمل انترفيوز انا كنت بركز على الحاجات دي في الليفل الصغير ده. طيب خلاص الحته دي وقدمت والدنيا تمام، هلاقيت شغل عشان مبروك عليك. كده هي دي اللايف سايكل بتاعتك من الفريش لسنتين، ان انت لازم تتعلم من قبل ما انت ما بتقدم. ولما ربنا يكرمك ان شاء الله وتاخد الشغلانه، يعني مش عايز اقول لك ان انت تبقى سفنجه تلقط معلومه من اي حد، تتكلم تكنيكال ديسكشنز مع اي حد، تعلم بيبول سكيلز، ان انت ازاي تكوميونيكيت مع الناس، ازاي لما يبقى عندك مشكله اوريدي المفروض تكون اتعلمتها وانت بتعملها في الليرنينج بتاعك. حاجه تتاكد منها واللي انت لازم تكون عارف كويس جدا ان انت بتعملها قبل ما تدخل الشغل. طب دخلت، تريبل الموضوع ده، مش دبل، حتى تريبل السكيلز دي بتاعتك لحد ما ان شاء الله تخطي ليفل او عتبه زي ما بنقول التو ييرز. هنا بقى يبدا الشغل الجد. طب الناس اللي كانت كتبت بقى وقالت ان هي 3 بلس، يعني من 3 ل 10 سنين مثلا، يعني نقدر نقول بقى ايه، ويلكم تو ذا ريل وورلد، الباتل رويال بتاعنا. الفتره دي في الشغل عندك وفي الاكسبيرينس بتاعتك ظريفه جدا جدا جدا. لان انت ممكن يكون عندك خبره كويسه جدا، وممكن يكون عندك شغل وشو كيسنج عظيم جدا اللي انت عملته، بس تقدم في حته ويجي لك ريجكشن من غير اي فيدباك. يجي لك، وممكن لو جالك فيدباك يقول لك ايه، انت مش فيتنج بالنسبه لنا للاسباب واحد اتنين تلاته اربعه. فتبدا توصل لمرحله ايه، ان انا بشك في نفسي. هل انا فعلا فيتنج ان انا اشتغل الشغلانه اللي انا او اللي انا كنت بتعلمه ده او بشتغله، هل ده اصلا ليه لازمه ولا لا؟ طب انا هل كنت بتعلمه غلط؟ هل انا اشتغلت بطريقه غلط او غيره؟ لا. شغل او مرحله ال 3 بلس ييرز دي صعبه لسبب مهم جدا.
ان انا كانترفيور وكشركه طالما انت وصلت الليفل ده، انا سقف الاكسبكتيشنز بتاعي اللي انا مستنيه منك عالي. فانا مثلا كنت بستني منك في فتره الفريش للسنتين ان انت هتبقى تعرف شويه حاجات وهتسال كتير في حاجات، تعرف واحد اتنين تلاته وفي جود تو نو تلاته اربعه خمسه. لا، انت بعد التلاته او من تلاته بلس انت تعرف واحد اتنين تلاته اربعه خمسه، وجود تو نو بالنسبه لك واحد واتنين. انت المفروض تبقى ويل راوندد، عندك اكسبيرينس في حاجات كتير، مجرب حاجات كتير، يعني بتفكر ان انت ازاي تحط السكيلز والاكسبيرينس بتاعتك في بروجكتس، في شغل، في تقديم، في شو كيسنج الشغل بتاعك. انا برضو بكرر كلمه شو كيسنج لان انا شفت ناس كتير شباب ديزاين وفيديو وكاستمر سيرفيس والكلام ده. ف سوري، كاستمر سكسس، اسف. ف... فدي النقطة ان انت لازم فعلا توري الناس ان انت شغال ازاي وبتعمل ايه عشان توريهم الشغل بتاعك ان هو طالع على اعلى ليفل ممكن. فدي القصة كلها اللي في الموضوع. اول ما توصل للمرحلة دي انت بتلاقي شغل كتير وبتقدر تقدم فيه كتير جدا، بس انت محتاج ان انت فعلا توري انت ليه سترونج كانديديت، وتوريها بشكل بقى اكسبليسيت في السي في بتاعك ان انا قوي لان انا عندي واحد اتنين تلاته اربعه، واشتغلت في الاماكن واحد اتنين تلاته اربعه. ممكن تكون اشتغلت في مكان واحد مثلا 3 سنين عادي، بس انا في المكان ده انا اشتغلت على حاجات كتير جدا ووسعت الاكسبيرينس بتاعتي بشكل كبير. مكان واحد بس انا ستيل سترونج كانديديت للاسباب الفلانيه. ده ملخص يعني. انا عارف ان انا خدت وطولت كتير قوي في الكلام، انا بعتذر خالص. جدا. لا لا لا، ف عادي عليك. الله يكرمك يا احمد. فبس انا حبيت اديكوا فعلا خلاصه الشغل ده لان انا يعني انا زي ما بيقولوا الناس اللي هو بدأها فعلا من ان انا ما كنتش عارف حاجه خالص وببدأ بنفسي بدون ريكومنديشنز، بدون ما اكون معروف خالص. ستيب اولانيه جابت شغل، بدات ان انا ابروف نفسي، خدت فيدباك من ناس كتير وكان في يعني حاجات كتير ان انا محتاج ان انا اشتغل عليها. بالمناسبه انا عمري ما بعترف بحاجه اسمها نيجاتيف فيدباك، انا دايما باخد حاجه اسمها كونستراكتيف فيدباك. الشخص اللي بيقول لك انت عندك حاجه محتاجه تتعدل هو مش بيلومك، مش بيعيب عليك ولا اي حاجه خالص، هو بيقول لك حاجه عشان نصيحه ليك ان انت تحسنها وتاخدها من ان هي حاجه نيجاتيف او حاجه مش مظبوطه عندك، ان انت تاخدها فرصه يعني opportunity to learn من الاخر. هي دي البوينت ما بين اللي زي ما الناس تقول لك ان انا باخد الفيدباك ده بشكل نيجاتيف وان انا اتضايق منه، ولا ان انا اخده بشكل كونستراكتيف وبناء ان انا اخده وابني عليه ان انا اغير من حاجه مثلا عندي او غيره. آه، اخيرا يعني عشان ما اكونش طولت عليكم برضو، انا ممكن ريتش اوت ليا في اي وقت خالص. انا هحط اللينكدين بروفايل بتاعي في الشات بعد ما اقفل. ولو حبيتوا تسالوني على اي حاجه، حد عنده حاجة حابب يكلمني فيها يسألني عليها، أنا يشرفني طبعا جدا جدا. والأهم من كده يا رب يكون الكلام بتاعي يعني كان فيه ولو استفادة بسيطة وإن شاء الله يعني إن شاء الله يكون في استفادة كبيرة منه بإذن الله. وبس شكرا جزيلا يا جماعة، شكرا جزيلا يا أحمد إن أنت جبتني هنا، وهترك هتمشي، استنى لك بس ثواني. المايك. لا أنا آه. موجود ما تقلقش، أنا لا انت هسيبك بس اقول لك براحتك. حاجه وبعدين عايز تروح تشوف اللي وراك او شغلك، يعني اتفضل. أكيد. هو تسلم جدا اتفضل قول. بجد والله العظيم، يعني انت يعتبر انت عملت السيشن خلاص، انت وفرت عليا كتير قوي. و... وانت عارف ان انا كنت كده كده كنت عايز اعمل زي حلقه معاك او بتاع نتكلم، فانت اوريدي عملت ده، فانت وفرت علي، ظبطت لنا الحلقه. بس برضه هكلمك يعني هنعمل حاجه تاني ان شاء الله. وتسلم بجد عينينا والله العظيم، الاتنين. يعني انا عارف ان انت وقتك ضيق او كنت مسحول وفي دروبات معاك الفتره اللي فاتت. وعلى فكره نور هو كان جاي يتكلم 10 دقائق بس، بسم الله ما شاء الله عليه، يعني تسلم جدا تسلم جدا لوقتك ومجهودك والله. وزي ما قلت لك انت بجد ظبطت السيشن، عملت كل حاجه، وفرت عليها كتير قوي يعني. فتسلم بجد يا نور. وهشير الله معاكم يكرمك الاكونت بتاع حبيبي. نور برضه، حتى لو فات على حد في الشات يعني هبعته لكم ان شاء الله على الجروب برضه يعني. أكيد طبعا. تسلم هترك لك جدا. المايك واسيبك مع الشباب تعيشوا حياتكم بقى. اتكلم معاك تاني، شكرا يا نور، مع السلامه. شكرا جزيلا، سلام يا شباب.